عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة رقم 413. ونحن لازلنا في القصص القرآني لنثبت أن الكفار السابقين شأنهم شأن المحمدين في عصرنا، يؤمنون بالله ويؤمنون بآلات مع الله. ونحن الآن مع قوم مدين، مع كفار قوم مدين. يقول سبحانه وتعالى في سورة الأعراف: وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. نفس الكلمة، اعبدوا الله وحده ما لكم من إله غيره. ونقول يا أيها المحمديون اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. ليس محمد إله، ليس علي، ليس الحسين، ليس البخاري، كل دول ليسوا آلهة. اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. قد جاءتكم بآية من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها لكم كنتم مؤمنين. هنلاحظ هنا أن التركيز في كفار قوم مدين كان على أنه لا إله إلا الله، وحاجة تانية تميزوا بها أنهم كانوا يطففون الكيل والميزان. وعشان كده دايما بيأتي في قصص قوم مدين إن شعيب يقول لهم فوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا الأرض بعد إصلاحها ذاكم خير كنتم تؤمنون ولا تقعدوا بكل صلاة توعدون وتصدون عن سبيل الله من أمن تبغون عوجا. بيتكرر هذا. هنا سؤال، يعني هذه يعني خطيئة كبرى أن تطفف الكيل والميزان. يعني حين تبيع تفرض الثمن على المشتري، وحين تشتري تفرض الثمن على البائع، وتطفف في الكيل وفي الميزان هنا وهناك. هذا يعني أن تكون لك قوة، لأن لما يكون السوق حر وواحد بيطفف في الكيل والميزان الناس هتسيبه، ناس أحرار. البيع لابد أن يكون عن تراض. لكن لما تكون في قوة وتجبر الناس أن هم يشتروا بسعر معين ويبيعوا بسعر معين، يبقى هنا بقى عصيان كبير لأوامر الله سبحانه وتعالى، يعني يأتي بعد العصيان في لا إله إلا الله. وأن يتكرر هذا في قصة قوم مدين في الصور المختلفة كما سنتعرض لها، معناه إن ده رسالة ضمنية موجهة للذين سيأتون بعد نزول القرآن. وده فعلا يعني المستبد الشرقي هو الذي يتحكم في قومه، يفرض أنه يشتري منهم بما يشاء وأن يبيع لهم بالسعر الذي يشاء، لأنه مالك الأرض ومن عليها. المستبد الشرقي بيعتقد أنه يعني يملك الأرض ومن عليها، وهو يملك السلطة ويملك الثروة. وكل مستبد شرقي بتلاقيه بيتاجر، وطالما بيتاجر بقى ما فيش فيه عدل. يعني طالما هو اللي بيتاجر وهو معاه السلطة، فإذا لابد أن يستخدم سلطته في تجارته لكي يربح. واحنا عملنا مقالة بهذا بعنوان ويل للمطففين. فربنا سبحانه وتعالى تعود المطففين، والمطففين الذين اكتالوا على الناس يصفون وإذا كلهم أو وزنهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. فالمطففين هنا اللي هو الذي يفرض سلطته، مش واحد بيبيع طماطم على الناصية ويبيع لك بسعر بالتزييد أو يزودك يعني يلعب في الميزان. لا، ده راجل يعني ما يتسهلش. لكن بنتكلم على المطفف اللي ربنا توعده هنا، اللي هو الذي يملك القوة لكي يفرض السعر على الناس سواء كان بائعا أو كان مشتريا، ويستخدم سلطته ونفوذه في التجارة. هذا ما يحدث في بلاد المحمدية. كل واحد مسيطر، والجماعة الملأ اللي حواليه هم يعني يتاجرون، يستخدمون سلطتهم في التجارة ويهربون الأموال إلى الخارج. وبعدين بعد كده بعد لما يموت بتلاقي الأموال بتضيع. اسألوا عن أموال القذافي. فربنا سبحانه وتعالى حين يتحدث هنا عن قوم مدين واستخدامهم السلطة في فرض إرادتهم في البيع والشراء،
هذه رسالة واضحة لعصرنا. وهنتعرض بعد كده بالتفصيل لقوم مدين، وانهم يعني كانوا واضح جدا انهم كانوا في منطقه متوسطه، منطقه تجاريه، ومعهم قوه ويفرضون سلطتهم على ما حولهم. يعني بيمر بهم ناس وبيفوت عليهم ناس بيفرضوا عليهم ان يشتروا بالسعر الذي يحددونه، وأن يبيعوا لهم بالسعر الذي يحددونه، وأن يطففوا الكيل والميزان لصالحهم. فمن أجل هذا كانت السمة الرئيسية في رسالة شعيب عليه السلام إلى قوم مدين بعد لا إله إلا الله حكاية ضبط الكيل والميزان، ولا يخسروا الناس أشياءهم ولا يعثوا في الأرض مفسدين. إذن بالتالي أن المستبد في عصرنا يعثو في الأرض مفسدا، لأنه يستخدم سلطته التعذيب والسجن والقوانين الاستثنائية في تعزيز تجارته، وفي الآخر بيكون عنده بلايين بره وجوه والشعب يعاني من الجوع. الله سبحانه وتعالى يعني قص كل هذا القصص في القرآن لكي نتعظ، ومع هذا فنحن لا نتعظ. نذكركم أحبتي بأن الله سبحانه وتعالى قال: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقال سبحانه وتعالى للنبي: ما يقال لك لما قد قيل للرسل من قبلك. ويقال له سبحانه وتعالى: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولا تكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. الرسالة واحدة، ولكن المحمديين مع التكرار في القصص القرآني لا يتعظون، لأنهم لا يعترفون بأنهم مشركون، بل يعتقدون أنهم على حق يعني، ويحسبون أنهم مهتدون. ومهما تقول لهم يحلف لك: لا والله أنا صح. وسيأتي يوم القيامة أولئك جميعا، يقول سبحانه وتعالى يعني: وما نحشرهم جميعا ثم نقول الذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. ونذكركم بأن الإهلاك حدث في الأمم السابقة، والإهلاك يحدث للمحمديين وهو مستمر. حدث إهلاك في ألمانيا، وحدث إهلاك في اليابان، وحتى في رواندا، ولكنهم استيقظوا لأنه لم يكن عندهم كهنوت. أما طالما يظل الكهنوت موجودا ومسيطرا في بلاد المحمدين فستظل المذابح قائمة. أهلا وسهلا بكم محبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.